قومي هاتي برتقانة واحدة بس وشوية دقيق وتعالي مع بعض نعمل أكبر كمية من بسكوت الشاي. هنعمل النهاردة بسكوت الشاي بكل سهولة من غير زبدة ولا سمنة، وفي غمضة عين هيكون جاهز معاكي كمية كبيرة جدا. كل اللي هنحتاجه كوباية أو نص كوباية برتقان اللي هي عبارة عن برتقانة واحدة بس هنحتاجها لوصفة النهاردة، واملي البيت كله بالخير، وكمان اللانش بوكس بتاع ولادك، وسقسقي براحتك خالص. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونعرف عملناه ازاي النهارده، بس اوعي تنسي اللايك والشير والمتابعه كمان. بصي بقى، زي ما قلنا هي برتقانه واحده بس، انا هاخدها اعصرها كده في الخلاط او بالهاند بلندر او حتى بعصاره البرتقان. المهم انا عايزه نص كوبايه من البرتقان. دلوقتي هبتدي احط الهاند بلندر بتاعنا، وهجيب نص كوبايه من السكر. وعلى فكره تقدري تعملي نص الكميه لو انت مش عايزه تستخدمي كميات اللي انا هستخدمها. اعملي نص الكميه، نص كوبايه من الزيت. خلاص. كمان هبتدي اضيف هنا، اللهم صل على النبي، حطينا نص سكر نص زيت. هبتدي كمان اضيف معايا نص كوبايه البرتقان اللي احنا عصرناها مع بعض، هنزل بيها برضو على المكونات بتاعتنا. انا عايزه اقولك كده، وانا بعصر البرتقان رحت حاطه قشرايه واحده فيها بس، علشان تخلي البرتقان بتاعي كثيف، يعني ليه ريحه وليه طعم وسمك تقيل، لان البرتقان لسه ملوش طعم قوي. فاهميني؟ هنا كمان هستخدم فانيلة البرتقال، موجودة في أي مكان على فكرة، هتزود النكهة معانا، يعني هتزود ريحة وطعم البرتقال كمان، هتديله طعم حلو جدا. هديله رشة من الملح. هبتدي دلوقتي أخلط المقادير السايلة كلها مع بعض، ولا هستخدم بيض ولا أي حاجة خالص، ولا زبدة ولا سمنة ولا بيض، هي برتقانة زي ما اتفقنا، ونص كوباية سكر ونص كوباية زيت. اضربي المقادير بتاعتك جدا لحد ما السكر بتاعك يدوب، ويبتدي الخليط بتاعك يدي زي فوم عالي كده. هجيب بولة وابتدي انزل بالمكونات بتاعتنا. دلوقتي بقى جه الوقت للمكونات الجافة، وبتاخدش وقت برضو خالص، وبرضو كميات بسيطة بإذن الله، وموجودة في كل بيت. معلقة واحدة من النشا عشان تزود البسكوتة بتاعتك قرمشة ويفضل معاكي مقرمش على طول ما يحنش. هحط كده في حدود معلقة صغيرة كده مليانة من البيكنج باودر، مش اكتر من كده، ده كان نص ظرف وما خدتوش كله. هقلب بقى البيكنج باودر مع الدقيق، وما تكتريش البيكنج باودر عشان البسكوتة بتاعتك ما تفرش في الفرن. حطي معلقة صغيرة مليانة، لان احنا كده كده مش مستخدمين بيض، فما تقلقيش، بس ما تزوديش عن كده. قلبي بقى النشا والبيكنج باودر مع الخليط اللي انت عملتيه، وتاكدي ان يتداخل مع بعضيه. ويجي بقى دلوقتي دور الدقيق. هجيب الدقيق بتاعنا واحط كوبايه منه، يعني انا هحط في الاول مبدئيا كوبايتين من الدقيق، واشوف احتجت دقيق تاني هبتدي اضيف بالتدريج عشان البسكوته ما تنشفش وتشرخ مننا. هبتدي اعجن كده او الم البسكوته بتاعتي، واحط جنبي، احضر جنبي نص كوبايه من الدقيق، اخد منها شويه بشويه. هو هياخد كوبايتين ونص كاملين من الدقيق، بس عايزه اقولك كل دقيق بيختلف عن التاني، يعني ممكن معاكي ياخد 3 كوبايات الا ربع، ممكن ياخد كوبايتين وربع. فعشان كده بقولك ضيفي الكوبايتين واحده واحده كده على الهادي في النص الكوبايه التالتة، علشان خاطر ما يجيش ينشف منك وتضطري تزودي زيت او يبقى طري بزياده. فاهميني؟ واحده واحده كده هنضيف الدقيق شويه شويه، ونلم العجينه بتاعتنا لحد ما تتشكل معايا العجينه، تشكل معايا بسكوته. وده بعرفه زي ما اتعودتوا معايا كل فيديو، بالايد اللي ما بتعجنش، الايد النظيفه، باخد قطعه عجين كده واضغط عليها ما بين ايديا، لقيتها اتشكلت، يبقى كده خلاص ايدي النظيفه اهي. بصي بس، بسكوتة تتشكل واضغط عليها ما تشققش كده مظبوطه. تستخدميش الايد اللي بتعجن، هتفضل ملزقه معاكي وهتفضلي تزودي في دقيق على الفاضي. ومعايا بقيه الدقيق بتاعنا. دلوقتي هنبتدي نروح بقى على الرخامة او على المفرش بتاعنا، وابتدي اخد قطعة من البسكوت، وممكن تاخدي الكمية كلها تفرديها مرة واحدة. هحط قطعة كده واجيب النشابة او الفراتة بتاعتي، وابتدي افردها بسمك رقيق، يعني ما يتعداش السنتي، وياريت لو يبقى نص سنتي كمان. هبتدي افردها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، سمك رقيق خالص. والنهاردة هنقطعها بكل سهولة بدون طابع وبدون قطعات، هنقطعها بالسكينة. بعد ما فردتها كلها نفس السمك زي ما انت شايفة، هجيب بقى السكينة بتاعتي واساوي الاطراف بتاعتنا، اشيل الاجناب واخليها شكل مستطيل او مربع حسب ما يطلع معاكي، بس مش عايزة اي اجناب منعكشة.
وبعدين اخد قياساتي بالشكل ده. ممكن تستخدمي مسطره وتاخدي القياسات عشان تطلع معاكي مظبوطه. وابتدي قطعي البسكوت بتاعك وننقله في الصاج اللي انا دهناه دهنه بسيطه جدا جدا من الزيت، علشان البسكوته بتاعتي لما تستوي تخرج بسهوله. ولو هتستخدمي الصاج اكتر من مره بتدهنيه اول مره بس، بعد كده ما بتدهنهوش بالتوالي، ما بيدهنش خالص. هرص البسكوت بتاعنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، واخلص كل كمية العجينة اللي معايا. عايزة اقولك اللهم صل على النبي، رمت كمية كبيرة جدا. يعني هتسقسقي صبح وليل، ما تشيليش هم الفطار والعشاء وكمان ساعة العصاري الحلوة وكوباية الشاي، ما تشيليش هم ده كله. كل ده جاهز ببرتقانة واحدة. بصي مش هما دول بس، كمان الصينية الحلوة دي كمان اتفضلت حتة عجينة عملتها بسكوتة حلوة بالمعلقة كده، هتشوفوها معايا في الآخر. بعد ما عملت البسكوت بتاعي كله كده ورصيته في الصاجات، دلوقتي بالشوكة واديله الشكل اللي انت شايفاه ده. وممكن تستخدمي وانت قبل ما بتقطعي تستخدمي الفرشة، هتديكي برضو شكل مظبوط جدا. هشكشكه بالشوكة بس عشان نديله منظر، عشان نديله شكل بس زي بسكوتة الشاي اللي بتجيبيها من بره. خلاص. والفرن بتاعي شغال على درجة حرارة 140. بدخله الفرن على الشبكة اللي فوق خالص، ما بحتاجش شواية يا جماعة، هو بيقرمش ويحمر ويحلو من غير شواية. اخر رف فوق درجة حرارة 140، بس براحته خالص على الهادي يستوي ويقرمش. اول صاج خرج كل الكمية اهي ما عدا الصينية الأخيرة، يعني دول الصاجين اتنين ولسه في الصينية كمان. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. كمية بسكوت حلوة جدا، ريحته مش بس هتقلب بيتك، هتقلب العمارة كلها. الجيران وجيران الجيران هيقولوا في حد بيعمل كيكة بالبرتقال، في حد بيعمل بسكوت بالبرتقال، هيسألوا نفسهم كده من حلاوة الريحة. بجد ريحة البرتقال مع الخبز في البيت خير تاني، حاجة حلوة جدا. بصي البسكوتة، شايفة شكلها وطعمتها وحلاوتها؟ يا جماله يا جماله. اوعي تنسي اكتبي لي تحت في الكومنتات كلمة السر يا جماله يا جماله، اعرف انك كملتي معايا الفيديو للنهاية. لو كتبتي يا بسكوت يا جماله يا جماله هعرف انك كملتي النهاية. مقرمش قوي يا جماعة ويستاهل بقكم بجد. قوموا جربوه وارجعوا اكتبوا لي يا جماله يا جماله تحت في الكومنتات. بصوا بقى الصينية الأخيرة طعمه حلو قوي، بقول لك هنا تحفة تحفة. يا سلام عليه، والله حلو يستاهل بقكم، واقتصادي جدا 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 بالنسبة والله لأي حاجة تانية بسكوتة تانية بتعمليها. أنا عارفة في ناس هتنط كده تقولي اقتصادي ونص كوباية سكر نص كوباية زيت. طب ما شوفي أي حاجة تانية هتقومي تعمليها بقد إيه. أنا بحاول بقدر الإمكان أحافظ لك على خامة الحاجة وطعم الحاجة بأقل مقادير، وده اللي أقدر أعمله. بصي بقى لسه الصينية التالتة ما دخلتش، وادي البسكوتة الصغنونة اللي بقولك عليها بقية العجينة. الصراحة أحلى من كده مش هتلاقي، وأوفر من كده مش هتلاقي. قومي بقى تشجعي وجربي 10 دقايق وتكوني مخلصة أحلى بسكوت برتقان وبأبسط مقادير، ومحدش هيصدق إنه من غير بيض ولا زبدة ولا سمن. بألف هنا وشفا يا جماله يا جماله تحت في الكومنتات. سلام.